السلام عليكم اخ كريم، لاباس عليك؟ مرحبا بالناس ديال الحسيمه، ناس الريف، الرجال تبارك الله اللي كنعرفوا عليهم وحمرين وجهنا في العالم كامل. كي داير خويا؟ انت في بروكسل ياك؟ شي تحية للناس ديال بروكسل، الناس ديال بلجيكا. مرحبا بكم، نجيو هنا كاين العنوان في الانترنت ولا. الله يحفظك. كي جاك السفر؟ مزيان. انت دابا اول مرة باش، حيت انا ولفت الناس ديالي الصيف، دابا انت اول مرة جيتي، ولكن البارفان ديالي كيفاش وصلك باش جيتي هنا؟ الناس شنو هذاك الشيء مزيان، قال لي راني جيت. وشميتي انت عندهم البارفان كيفاش جاك؟ لا مزيان. داكشي ما لا داكشي هادشي اللي كنقول داكشي لك. ناضي. اللي كيعرف هذا السيد لا داكشي معقول. وكيعرف هذا السيد يجي لهذا المحل. السلام عليكم. مزيان. ما نقولش لكم عندي مرحبا ال qualité بكم. وعندي احسن ما كاين، عندي ثمن بسيط ديال الدراوش وال qualité ديال الاغنياء. السلام عليكم ورحمة الله. الله يعاونك. سلامة سلامة. زيد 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 قرب بعدا نشوفوا شنو خدا. قول لي يا خويا شنو خديتي؟ Le Male ديال Jean Paul Gaultier. دابا هادو غادي يمشيو لبلجيكا. ونزيدكم الحاجة، هادشي كله خدا. مزال.